كريم يا شريف يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمداً رسول الله محمداً رسول الله. آنم بلند صدا بزن نام امیر المؤمنین را محمداً رسول الله محمداً رسول الله. علیاً ولی الله علیاً ولی الله. نام علی آقای ما بلند صدا بزن علیاً ولی الله علیاً ولی الله. از هیچی نترسید شیعه امیر المؤمنین لا اله الا الله لا إله إلا الله محمداً رسول الله محمداً رسول الله. علیاً ولی الله علیاً ولی الله. علیاً ولی الله علیاً ولی الله. اللهم اللهم